السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اليوم جيت نشارك معكم بعض مشتريات رمضان، إن شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا، ربي يتقبل منا إن شاء الله ويغفر لنا، إن شاء الله نصوموه بالصحة والهنا. شريت يحطوا فيهم مكسرات، تحطي فيهم حلوى، تحطي فيهم اي حاجة، يعني هما تقريبا خاصين بالمكسرات. 30,000 الوحدة شريتهم. هذه صينية شريتها 30,000 او طبسي، كل واحد وش يحب يسميها. تحبي تحطي فيها كيما هكا الديكور، تحبي تحطي فيها بوراك، تحبي تحطي فيها كاطو، تحبي تحطي فيها اي حاجة. هذو شريتهم 30,000 تاع jus او تاع غازوز، خاصة اللي عندها ولاد تشري لهم هذه الاشكال تخليهم يشربوا، ولازم يكون العصير طبيعي مش غازوز. هذو بروسات او شيتات كيفاش تسموهم، متعددة الاستخدامات. عندي هذو porte-manger او علب صغيرة 5 ب10,000، كيف كيف تاع بقايا الطعام، تاع les épices او توابل، تاع الخياطة كيما تحبوا تستعملوهم. نجول هذو الصحون بلاستيك 25,000 الواحد. لقيت فيهم 3 احجام من صغير لكبير، راح ندير فيهم سلاطه، بوراك، مملحات، حلويات. ولقيت تاع الزجاج نفسهم 85، 90 حتى الفايت 100,000، وكل واحد يشري على حسب مقدوره. نروحوا لهذو نفس الشي بلاستيك 10,000 الوحدة، كاينين كيفهم هما نحاس، حجم صغير 35، 45. راح نستعملهم كيف كيف بوراك، سلاطة، مملحات، حلويات، يعني كامل الصحون او كامل اي حاجة راح نستعملوهم المختلف الاستعمالات. نجول تاع الديكور 10,000 ثاني الوحدة، تقدري تحطيهم في غرف الأطفال، تقدري تحطيهم في الكوزينة، تقدري تحطيهم في الصالو، يعني أي بلاصة تحطيهم فيها عادي. نجو لهذو العلب، شريتهم 15,000 الوحدة. تستعمليهم للحبوب او المعجنات. انا راح ندير فيهم مقارونه، راح ندير فيهم شربة، راح ندير فيهم سباغيتي، نديرو فيهم لوبيا، ندير فيهم عدس. كل مرة قلت نشري زوج. نجو للطاجين المغربي، شريت حجم صغير مش كبير، يعني اقل من المتوسط بقليل. شريته 100,000، شريته من برا، ما شريتوش من المحلات، لانه المحلات لقيت فيه احجام كبيرة وكل واحد على حسب الحجم، كاين حتى 300، كاين 200، كاين 150. ان شاء الله راح ندير لكم فيديو مستقل قبل ما نستعملوه واش راح ندير فيه، وشوية معلومات شوية ارشادات باه يشدنا مده طويلة. نجو ال panineuse، شريتها 240. كنت حابة نشري اللي فيها ال pièce تاع ال gaufre، لكن ما لقيتش، لقيت كل واحدة وحدها. لقيت تاع ال gaufre وحدها 240، ال panineuse وحدها 240، فقط تختلف في الاحجام، كاين الحجم الكبير، كاين الحجم المتوسط، كاين عده ماركات، كاينه 400، كاينه 600، كاينه 800، كاينه مليون، وكل واحد يشري على حسب مقدوره. انا شريت هذا اللون النحاسي، واللي شرات كيفه او عندها نفس الماركة تقول لي اذا كانت نوعية جيدة او لا. هذو الكيسان شريتهم 10,000، قهوة او حليب او jus او جازوز، كل واحد وش يحب يستعملهم، خاصة الأطفال يحبوا الألوان. 25,000 راح يخلينا البيتزا تاعنا تطيب كأنها من المحلات، لأنه فيه هذو الثقوب من تحت. نروحوا لهذا الطبسي، يعني تقدري تديه هدية. انا عجبني الشكل تاعو بزاف، فيه الحجم المتوسط والحجم الكبير. انا شريت هذا الحجم متوسط 25,000، يعني الحجم تاعو مليح والسعر تاعو مليح. تاع باستا تحطي فيه مقارونه، تحطي فيه سباغيتي، يعني تقدري تحطي فيه كيف كيف سلطة، يعني انتي عندك حرية التزيين، حرية الاستعمال. وفي الاخير نقول لكم ان شاء الله يدخل علينا رمضان بالصحة والهنا، ربي يتقبل منا الصيام والقيام وسائر الاعمال، ان شاء الله يتقبل منا ختم القران، وان شاء الله اللي في باله حاجة ربي يحققها له، وان شاء الله ربي يرفع علينا البلاء ويشفي جميع المرضى. وصلوا على محمد عليه الصلاة والسلام. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.